التي يعني كل شوية حد يطل علينا مفتعلا إساءة للنبي صلى الله عليه وسلم، والنبي صلى الله عليه وسلم أكبر من هذا كله. والله سبحانه وتعالى قال عن النبي صلى الله عليه وسلم: والله يعصمك من الناس. نعم. يعني هؤلاء الذين يعني يقيمون الدنيا ويقعدونها لأن رجلا أو أحدا أساء الأدب مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ربنا قال له: فإنك بأعيننا. يعني من يجد السماء ويجد رب السماوات والأرض يدافع عنه لا يحتاج إلى دفاع أحد. ولكن أيضا رسالة لابد أن نكون نحن أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم مثلا أعلى نقتدي به في سلوكنا وفي معاملتنا مع الآخر، بالذات المعاملة مع الآخر. المعاملة مع الآخر هي هذه الرسالة التي يستطيع العالم كله أن يرى سماحة الإسلام وسماحة النبي من خلالها فينا، فإذا قدمناها احترمنا العالم طبعا ووصلت طبعا. الصورة الصحيحة لمحمد صلى الله عليه وسلم. نسمع حاجة بقى بمناسبة المولد النبوي أبيات الشريف. بسيطة جدا. محمد: الماء أنت، الماء أنت، وأنت الأرض والكلأ، والكل في واحد بل وحدك الملأ، والحق أنت، وأنت النور مؤتلقا، ومن حناياك نهر الحب يبتدأ، يا غارسا في ديار القهر سوسنة تنمو فيعشب في أعماقنا النبأ. هذا محمد، هذا محمد، والأكوان ناظرة، والطير أرقه بالقيس أو سبأ، وغصة في خلايا الطين ساكنة، والظلم فوق رقاب الناس متكئ. هذا محمد، نهر الأرض يملأها ريا، فحلق الورى قد شقه الظمأ. هذا محمد، فوق الخلق أجمعهم بالحب. هذا محمد، فوق الخلق أجمعهم بالحب، ليس على أفكاره صدأ. يا داعيا سلسا يدعو بلا عقد، تهدي إلى الله لا عنف ولا خطأ. أهل التنطع في الأديان محدثة، عموا فما عرفوا فقها ولا قرأوا. إن السياق لأهل العلم قاعدة، يا ليتهم أكملوا نصا وما اجتزأوا. دس وتلفيق كذاب ومبهتة، من حقدهم فيروس الإرهاب يبتدئ. الله الله. نشكر حضرتك جدا. أشكرك. يعني قصيدة رائعة جدا، ويعني حاسة ان هي تمس الوضع الحالي في الإساءة للرسول صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام. صلى الله عليه وسلم. طيب، عايز اسال حضرتك، بما ان حضرتك يعني اغلب اشعارك او كلها تقريبا باللغة العربية الفصحى، طبعا ده محتاج ثقافة لغوية كبيرة جدا. فايه بقى يعني ازاي ممكن توصل للمتلقي البسيط مثلا، او اللي هو ثقافته مش ثقافته اللغويه مش كويسه جدا؟ هو لابد أن يختار الشاعر المفردة التي يستطيع آحاد الناس أن يفهموها. والمثل الواضح جدا الصارخ أم كلثوم حين غنت مثلا قصيدة أبو فراس الحمداني: أراك عصي الدمع شيمتك الصبر، أما للهوى نهي عليك لا أمر. بلى، هي قالت نعم، طبعا غيرت المعنى. بلى أنا مشتاق وعندي لوعة، ولكن مثلي لا يذاع له سر. يعني قصيدة مثل هذه القصيدة يمكن من 1000 سنة، ألا يغنيها العامة وراء أم كلثوم؟ ألا يغنون الأطلال؟ ألا يغنون لأم كلثوم وأحمد شوقي: ولد الهدى فالكائنات ضياء، وفم الزمان تبسم وسناء. حتى قالت: فإذا رحمت فأنت أم أو أب، هذان في الدنيا هما الرحماء. أليست هذه اللغة عربية فصحى؟ طبعا. ألا يفهمها الناس؟ لا، بيفهمها طبعا. إذن لابد أن يتحدث الشاعر بلغة عصره. لما امرؤ القيس قال في شعر ما قبل الإسلام: مكر مفر مقبل مدبر معا كجلمود صخر حطه السيل من علي. كان يناسب زمانه. وحين